Salam alaikum, bienvenue encore chez moi. اليوم je vais vous préparer une recette تاع بسطيلة بالحوت. هاد la recette c'est une recette marocaine اللي وريتها لي ما كوبين ماروكان اللي هي دندن. ان شاء الله تعجبكم لا روسيت. دروك غادي نوري لكم لي زانغريديون اللي نسحقهم المقادير. بون ها هما لا. الوغ غادي نسحقوا الميرلون، غادي نسحقوا الكالامار، السيبيان et les crevettes، وغادي نسحقوا aussi le sole. هنايا عندنا لي سباغيتي تاع لو ري، وهنا انا لي شامبينيون، وهنا عندنا العصير تاع السيترون، وهنا عندنا لا صوص دو soja. Pour les épices عندنا une demi cuillère تاع الحرور اللي هما يقولوا له ابزار، une cuillère تاع هريسه، une demi cuillère تاع الكركم، و une demi cuillère تاع سكجبير، و une cuillère تاع فلفله حلوه، و une cuillère كبيره تاع لي زيبيس تاع الحوت. نورمالمون لي زيبيس هادو مخلطين راهم يتصابوا بارتو. بلوس ما غاديش ندير الملح باسكو جو في ميتر غادي ندير ان كوب تاع كنور، بلوس 5 سنين تاع الثوم، بلوس لو سيترون، حبه تاع سيترون من هذاك المرقد. بون بوغ الملح سا ديبون، كل واحد كاين اللي يبغي ملح زايد، كاين اللي يبغي ملح ناقص. ابخي الا بغيتو تزيدوا الملح، جاتكم ناقصه في الملح، زيدوا لها الملح. Maintenant, on va passer غادي نفوتوا les préparations et vous allez voir كاع les étapes ان شاء الله. À tout à l'heure. غادي نسحقوا aussi المعدنوس اللي غادي نطحنوه مع الثوم و les épices. بسم الله. maintenant غادي نخلطوا كاع هاد لي زيبيس هنايا، و بارابور الليم هذا المرقد غادي نديرو غير الدخلاني تاع الليمه، غادي نقلعوا العلوف ونقلعوا هذا القشره. بسم الله. on va commencer. ودروك غادي نزيد لي زيبيس. Après, غادي نزيدو le jus de citron ou à la fin on va rajouter la sauce de soja. Après نطحنو كلشي وهكاك on a préparé là كيما يقولوا لها لي ماروكان الشرموله. نسيت باش نقول لكم on va rajouter encore مغرف حتى لزوج مغارف تاع زيت الزيتون.
obtient une sauce pratiquement. À la fin on obtient ça. نتحصلوا على هاد الاباط اللي اسمها شرموله. Après on va continuer avec le reste. الوغ هنايا هذا الماء اللي درناه يطبخ مع السيترون ومع الرند ومع الثوم مع سنة الثوم باش نطيبو لو سباغيتي دو ري، سباغيتي تاع الروز. الوغ كي يوصل الماء للغليان مع هاد لي 3 انغريديون نقلعوهم الماء، عاد نديرو لي سباغيتي تاع الروز ونخليوهم يطيبوا على خاطرهم. بسم الله. ودروك غادي نبداو نعطروا الحوت ونقليوه في المقله. بسم الله. بون والحوت كومبلي غادي تفوتوا عليه كيما هكاك. نحاولوا ندخلوا فيه غايه لي زيبيس ونعطروهم مليح ونخليوه شويه يشرب. غادي نديرو الدهن، مورسو تاع دهن. ابخي ما درنا الزيت درنا الدهن، غادي دروك نديرو الحوت اللي حطرناه. بسم الله. والطياب ما نطيبوش بزاف الحوت، غير عطينا شغل غير يدخل الطياب نصاي نقلعوه ماكسيموم 5 مينوت. نزيدو هذا تاني. نحاولو ندخلو غاية لي زيبيس. il faut faire attention parce que فيه الشوك شويه. بون غادي نفوتو ابخي بهذا اللي بقى، غادي نكمل فيه نفوت فيه هذا الحوت، وهذا ابخي ما نطيبه نقيه ونقلع له الشوك ونكمل الطياب تاع الورست ونولو ابخي. بون هنايا المقله غير هي ونزيد نفوت فيها الحوت الاخر.
ها ولا كيفاش يخرج الميلونج ابخي ما نكملوا الطياب تاع الحوت ونفتوه نقوه نفتوه ونخلطوه مع السباغيتي تاع الروز ونخلو ابار شويه حوت باش مورلي مونطيو البسطيله نديروه من الفوق قبل ما نغطوها. بون غادي نسحقوا الدهان دايب ولا بات فيلو. بون انا غادي نستعمل لا بات فيلو. ابري كاين اللي يبغي يدير ورقه البسطيله، كاين اللي يبغي يدير لي فوي دي بريك، كل واحد و سون شوا كيما بغا. ودروك غادي نبداو نمونطيو البسطيله. انا بويسكو لا سي لا بروميير فوا غادي تعاوني فيها دندن باش نشوف عليها لا ميثود اوسي كيفاش غادي دير. بسم الله. اول حاجه ندهنوا اللاطه ديالنا مزيان، البلا تاعنا حنا نقولوا بلا. المهم انا نقولوا انتي ترجمي. نبداو نحطو في الورقه ديالنا. اول حاجه نديرو الوسط نعمروه هكا، كما كتشوفوا. ما تعمري لي زيكستريميتي بيان ومن بعد عاد ديري الوسط. وديري شحال من كوش، ما ديريش غير طبقه واحده بزاف حيت هذه رهيفه باش ما تخرجش لنا الحشوه وتهرس البسطيله. كديري بزاف. دابا غير بحال غير درت الساس، دابا عاد غادي ندير باش من بعد ما نبقى نجمعها تجمع ما تتقطعش. داكوغ. و اونطر اون كوش والاخرى ديري دهان. ديروا الزبده ضروري باش كتجي الورقه مفرزه على اختها. هو كتجي مقرمشه، كتجيش معجنه. صح. هنا مازال غادي نزيد الورقه، عاد غادي وا اونطر شاك شحال ديري من ورقه باغ اكزومبل، حيت هذه رقيقه غادي نديرو بزاف. شحال 3 4 تاع لي كوش. مازال دابا غادي ندير هاد الطريقه هانتي هكا باش ابخي تلميها. باش نجمعوها. المهم هي صايبه، انا غير كنجمع عليها. ما نقولش لكم كيفاش جات الحشوه، جات بنينه بزاف صراحه. غير جربوا الطريقه اللي دارت. grâce à toi. لا انت يا اختي تبارك الله عليك يا اختي على الصحابات. تموت عليا صاحبتي. الله يحفظك. ابخي ما درنا بليزيور كوش عليكو، خلينا كاع لي بوردور لي زيكستريميتي خارجين باش ابخي كي نديرو لا فارس هنايا نلموها بهادو. وهذا الدهان دروك غادي تبدا تعمر فيها. حاولوا ديروا كلشي كاع الاطراف يكون فيها الحشوه ديالنا كامله هكا. زيدي ملي
صافي البنات، هاد الحوت اللي بقى كيف ما كتشوفوا غادي نحاولوا نوزعوها هكا الفوق ديالها. هنا راه الكلامار راه كاين في الحشوه والكروفيت والحوت، غير هادو وهذاك خليتهم غير شويه قلعناهم باش يبقاو يجي هكا باين من هكاك الفوق. من الفوق سيتو. ما كلشي راه داخل في لافارس. هكا صافي. دابا غادي نمونطيه، نحاول نمسح يديا. صافي دابا غادي نبداو نجمعوها هكا. حنا كنجمعو البنات ضروري الدهنه. كاين اللي كيلصقها بالبيض، انا ما كتعجبنيش نلصقها بالبيض. تبان لي بالدهن تجي بلي كروسيونط. صافي وغادي نجمع هاد الاطراف كيف ما كتشوفوا هكا مزيان. تخافوش منها، واخا حيتاش كدير ملي كتبرد كتولي كتقطع دغيا، ولكن ما تخافوش منها، غير دهنوها مزيان بهاد الطريقه. دابا غادي نغطي الوجه. هكا غادي نلمطوها، غادي نقمطوها. نقمطوها هكا، تخافوا كاع منها. تما الدهن ديريها حتى من الفوق هكا. هي كتبغي الدهين. تما اللي دايرين ريجيم غير ما كان لا هيك حلوين. لا لا علاش مالهم مساكن. على هاد الشكل. نحاولو ندهنو مزيان. هكا ديروا ليها باش تبان لكم نفس غدا في نفس المستوى. ميم نيفو. صافي وندخلوا ان شاء الله الفرن. اللي بغى يزوقها نقدر نوريكم، انا غادي نوريكم الطريقه كيفاش تزوقوها. هاوني الشكل النهائي تاعها. دروك دكتوري لكم كيفاش ديروا لهذيك. هانتوما كيف ما شفتوا الورقه، الا بغيتو ديروا واحد الزواق بحال شكل ديال العش كدوروها هكا وتقطعوها هكا. صافي من بعد ما كتساليوها كامله كتحاولوا تفتوهم هكا شغل سباغيتي تاع فيلو. وتحطوها هكا الوسط. بغيتو ديروها كامله، بغيتو ديروها على الوسط، شوفوا نتوما كيفاش بغيتو تزوقوا. بوغ كوفري هذاك الوسط اللي وصافي. من بعد صافي غادي ندخلوا على الفران طيب نتلاقاو في الشكل النهائي. غير تتحمر باسكو ديجا كلشي طايب.
بون ها هو الشكل الفينال تاع البسطيله، وغادي دروك غادي ندخلوها في الفور ا 180 دوغري. وهاهي لا بريزونطاسيون فينال تاع البسطيله بالحوت. بون زوقناها بشويه تاع فرماج اوتور، ودرنا لها تاني لي كروفيت اوتور، ودرنا هاد لي كوردون افيك لي. ان شاء الله نكون بريزونتيت لكم بيان هاد لا غوسيت. ان شاء الله تكون تعجبكم، تجربوها وتعجبكم باذن الله.